لم تعد قصة صعود الصين في صناعة الشاشات والتلفزيونات مجرد حكاية نجاح صناعي تقليدية، ولا يمكن اختزالها في أرقام المبيعات أو نسب الحصص السوقية، بل هي قصة تحول عميق أعادت تعريف معنى القوة التكنولوجية في القرن 21. فالشاشة التي يراها المستهلك اليوم واجهة ترفيهية أو أداة عمل يومية هي في العمق عين النظام الحديث ونافذته على القرار والسيطرة والإدارة. ومن هنا فهمت بكين مبكرا أن من يهيمن على الشاشات لا يهيمن فقط على سوق الإلكترونيات الاستهلاكية، بل على مفاصل الاقتصاد الرقمي والبنية التحتية وحتى موازين القوى العسكرية. ففي بداية الألفية كانت الصين بعيدة عن مركز القيادة في هذا القطاع، وكانت اليابان وكوريا الجنوبية تتقاسمان الريادة وتتحكمان في التقنيات الأساسية لشاشات ال LCD والأولاد، بينما لعبت المصانع الصينية دور الورش الكبيرة التي تجمع أكثر مما تبتكر. لكن القيادة الصينية قرأت المشهد من زاوية مختلفة، واعتبرت أن الشاشة ليست مجرد مكون بل القلب النابض لأي جهاز ذكي، من الهاتف إلى التلفاز ومن السيارة إلى الطائرة المسيرة. هكذا تم إدراج صناعة الشاشات ضمن القطاعات الاستراتيجية ذات الأولوية القصوى، وبدأ ضخ استثمارات هائلة لا تستهدف الربح السريع بل بناء هيمنة طويلة الأمد. وهذا أمر بدأ العالم يألفه على الصين. مثلا وضعت الصين سنة 2020 بعض القطاعات لتكون هي الرائدة فيها، مثل صناعة الألواح الشمسية، والنتيجة اليوم احتكار شبه كامل للصين في هذه الصناعة التي طورتها من خلال ابتكار بوالي سيليكون تجعل ألواحها الشمسية بجودة عالية وسعر رخيص، ما مكنها من الاستحواذ على أكثر من 72% من هذه الصناعة في العالم. واليوم نرى الصين تهيمن بنسبة 70% من إنتاج العالمي للشاشات. وهنا نفهم أن هذا ليس وليد الصدفة، بل هو نتيجة تخطيط مسبق جعل الصين تهيمن على عدة قطاعات تم تحديدها منذ البداية. فعلى سبيل المثال الصين استحوذت على أكثر من 90% من صناعات تحويلية للمعادن النادرة. كذلك لاحظنا أن بعض الشركات تمثل لوحدها هيمنة على أسواق بعينها، فمثلا شركة DJI لوحدها تحتكر 75% من إنتاج الدرونات المدنية، وقس على ذلك كثير. ولكن دعونا الآن نركز على صناعة الشاشات، موضوع هذه الحلقة. فالدعم الحكومي لهذا القطاع لم يكن خجولا أو محدودا، بل جاء على شكل قروض منخفضة التكلفة وإعفاءات ضريبية واسعة وتوفير أرض صناعية ضخمة وتمويل مباشر لمراكز البحث والتطوير. في الوقت نفسه استفادت الشركات الصينية من سوق داخلي هو الأكبر في العالم يضم مئات الملايين من المستهلكين، ما أتاح لها اختبار التقنيات الجديدة على نطاق واسع وخفض التكاليف بسرعة وتحقيق إنتاج ضخم يعجز عنه معظم المنافسين. بهذه المعادلة بدأت الصين أولا بكسر الأسعار، ثم بكسر التوازن العالمي للسوق عبر إغراقه ببضاعة ذات جودة عالية وسعر رخيص. ووسط هذا التحول برز اسم شركة BOE كعنوان لمرحلة جديدة. هذه الشركة التي كانت تصنف في السابق ضمن الفاعلين الثانويين تحولت في غضون سنوات إلى أكبر مصنع شاشات في العالم من حيث الحجم، ثم إلى منافس شرس في أكثر التقنيات تعقيدا وحساسية. BOE لم تكتفي باللحق بالركب، بل قررت تجاوزه واستثمرت عشرات المليارات من الدولارات في البحث والتطوير حتى أصبحت تمتلك واحدة من أكبر محافظ براءات الاختراع في مجال التقنيات المتعلقة بالعرض. هنا انتقلت الصين من موقع المتعلم إلى موقع المبتكر، ومن موقع التابع إلى موقع القائد. واللحظة الرمزية في هذا التحول تجسدت في تطوير الشاشات القابلة للطي. فهذه التقنية لم تكن مجرد استعراض هندسي أو محاولة جذب إعلامي، بل كانت كسرا مباشرا لاحتكار كوري جنوبي طويل الأمد، ورسالة واضحة مفادها أن الصين باتت قادرة على المنافسة في أعلى هرم التكنولوجيا.
لا في قاعدته فقط. ومع دخول شاشات BOE المرنة إلى الهواتف الذكية، أصبح المستهلك الغربي يستخدم تقنيات صينية متقدمة دون أن يدرك ذلك، وأصبحت شركات كبرى تعتمد فعليا على مورد صيني في قلب منتجاتها الأكثر تطورا. لكن ما لم ينتبه له السوق في البداية هو أن هذا الصعود الاقتصادي كان يخفي خلفه أبعادا استراتيجية عميقة. فالشاشات لم تعد محصورة في الهواتف والتلفزيونات، بل أصبحت العمود الفقري للأنظمة الحديثة المدنية والعسكرية على حد سواء، كشاشات قمرة القيادة في الطائرات المقاتلة، شاشات خوذ الطيارين، أنظمة الرؤية الليلية، شاشات السونار في الغواصات، مراكز القيادة والتحكم، وأبراج المراقبة الجوية، غرف التحكم في شبكات الكهرباء والماء والسكك الحديدية. كلها تعتمد اليوم على تقنيات عرض متقدمة، والكثير منها يأتي بشكل مباشر أو غير مباشر من دولة الصين. هنا بدأ القلق الأمريكي يتصاعد، فوفق تقديرات حديثة تنتج الصين أكثر من 70% من شاشات العرض في العالم مثلما قلنا، وتتصدر أيضا إنتاج شاشات الأولاد المتقدمة. هذا يعني أن سلاسل الإمداد العالمية بما فيها تلك التي تدعم الأنظمة الدفاعية الأمريكية باتت معرضة لأن تصبح رهينة لقرار استراتيجي في بكين. وزارة الدفاع الأمريكية تنفق حاليا مئات الملايين من الدولارات سنويا على شاشات عرض حيوية لمهام عسكرية، مع توقعات بتضاعف هذا الرقم خلال العقد المقبل، بينما يكاد يختفي الموردون غير الصينيين من السوق. علاوة على ذلك، فالتحذيرات لم تعد نظرية أو أكاديمية، فتقارير أمنية أمريكية كشفت في الآونة الأخيرة عن وجود أجهزة إرسال خليوية مخفية داخل محولات طاقة شمسية صينية الصنع، قادرة على تجاوز أنظمة الحماية ومنح الجهة المصنعة قدرة محتملة على تعطيل أجزاء من البنية التحتية للطاقة. هذا الاكتشاف فتح الباب أمام أسئلة مقلقة للغرب. إذا كان ذلك ممكنا في محولات الطاقة، فلماذا لا يكون ذلك ممكنا في الشاشات المتصلة أصلا بالإنترنت؟ ماذا لو تم تمرير تحديثات خبيثة عبر الهواء تؤدي إلى تعطيل شاشات قمرة القيادة أثناء الطيران، أو تجميد أنظمة العرض في لحظة اشتباك عسكري؟ حتى الأعطال الجزئية أو المتقطعة قد تكون كافية لتقويض الثقة في هذه الأنظمة وشل القرار في لحظة مصيرية. وحتى في حال افتراض حسن النية وغياب الأبواب الخلفية، فإن الهيمنة نفسها تتحول إلى سلاح. فالصين لا تسيطر فقط على تجميع الشاشات، بل على كل منظومة المدخلات الحيوية لصناعتها، من زجاج المتخصص إلى أكسيد الأنيدوم القصديري، ومن الفوسفورات الأرضية النادرة إلى غازات كيميائية دقيقة. وقد سبق لبكين أن استخدمت هذا النفوذ كسلاح اقتصادي صريح، كما حدث عندما أوقفت تصدير العناصر الأرضية النادرة إلى اليابان عام 2010، أو عندما فرضت قيودا على تصدير مواد أساسية لصناعات الدفاع والطاقة في خضم تصاعد الحرب التجارية مع الولايات المتحدة، ما أدى إلى توقف خطوط إنتاج حساسة. بناء على هذه المعطيات، جعلت هذه السوابق صناع القرار في واشنطن ينظرون إلى شركات مثل BOE وكوست وHKC ليس كمجرد كيانات تجارية، بل كأدوات محتملة ضمن منظومة قوية شاملة. لذلك بدأت الدعوات تتصاعد لإدراج هذه الشركات على قوائم الكيانات المقيدة، وفرض قيود على نقل التكنولوجيا إليها، وفتح تحقيقات تجارية وأمنية واسعة. في الوقت نفسه يتزايد الحديث عن ضرورة إطلاق نهضة صناعية محلية وتحالفية لإعادة توطين صناعات الشاشات داخل الولايات المتحدة وحلفائها، وتقديم حوافز ضريبية ودعم مباشر لإحياء هذا القطاع الذي تراجع تحت ضغط المنافسة الصينية المدعومة من الدولة الصينية نفسها. غير أن هذه التحركات تبدو حتى الآن أقرب إلى رد فعل متأخر على واقع ترسخ بالفعل، فالصين لم تصل إلى هذه المكانة بين ليلة وضحاها،
بل بنت هيمنتها بهدوء وعلى مدى سنوات، مستفيدة من تجاهل غربي طويل الأمد لأهمية الشاشات كأصول استراتيجية. فالغرب تعامل معها كسلعة استهلاكية يمكن استيرادها بأرخص سعر، بينما تعاملت بكين معها كركيزة من ركائز السيادة التكنولوجية. في المحصلة، قصة هيمنة الصين على صناعة الشاشات والتلفزيونات هي قصة فهم عميق لطبيعة القوة في العصر الرقمي. بكين أدركت أن السيطرة على الصورة تعني السيطرة على الوعي، وأن التحكم في وجهة الأنظمة يعني التحكم في قلبها. ومن الهواتف الذكية إلى غرف العمليات العسكرية، ومن السيارات الكهربائية إلى شبكات الطاقة، أصبحت الشاشات الصينية حاضرة في كل زاوية من زوايا العالم الحديث. ولهذا لم يعد السؤال اليوم هو كيف صعدت الصين بهذه السرعة، بل كيف سمح لها العالم بأن تفعل ذلك دون مقاومة تذكر، وإلى أي مدى يمكن لهذا التفوق الصامت أن يعيد تشكيل موازين القوى حين تصبح الشاشة ليس سلاحا تقليديا في مفهومها التقليدي، بل سلاح يمكن أن يركع عدة دول. والصين الآن تقولها بصراحة: نحن اليوم القادة في صناعة الشاشات، نحن اليوم من نبتكر التكنولوجيات الجديدة، ولم نعد في حاجة إلى تقليد الغرب أو تركيب تلك المنتجات، لأن الصين اليوم فعلا قولا وحقيقة على أرض الواقع هي المبتكر الأساسي في قطاع صناعة الشاشات. وحتى إن قام الغرب بتوطين تلك الصناعات مجددا، فإنه سيعتمد على التكنولوجيا الصينية بطريقة أو بأخرى. وهنا الغرب متخوف من نمو التنين الصيني الهائل خلال العقود القادمة، لأن مفاتيح التكنولوجيا لم تعد بيد أمريكا أو الغرب، بل أصبحت في يد بكين. أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا أعجبك هذا النوع من المحتوى فاشترك الآن في قناة اقتصاد العالم حتى يأتيك كل ما هو جديد.